اهلا بيكم في اغرب الحكايات، ومعاكم الهام نشيد. النهارده معانا قضيه يعني الحقيقه هي محزنه شويه، والمحزن اكتر فيها ان هي ابتدت بخدعه بسيطه بيعملوها شويه اطفال مع بعض. هم مش اطفال يعني، هم في سن المراهقه، وكانوا مبسوطين بقى وهو وكده، واتقلبت بنكد، اتقلبت بجريمه قتل. تعالوا نشوف بسرعه بدايه الحكايه كانت ايه. سنه 2003 اتولدوا 3 أطفال جمال جدا لثلاث أسر كانوا من الطبقة المتوسطة، وكانوا كلهم عايشين في نفس الحي. الثلاث أطفال دول كان اسمهم دانيال هوبكنز، دريك لويس، جيكوب جيفاسكو. اتولدوا في ريفرسايد كاونتي في كاليفورنيا، وقضوا طول عمرهم مع بعض من أول ما كانوا لسه صغيرين في المدرسة لحد ما بقى عندهم 16 سنة. الكل كان بيوصفهم إن هم 3 شباب كده فاني وجمال خالص، وكانوا بيحبوا يهزروا ويضحكوا ومؤدبين ومحترمين جدا في نفس الوقت. كله كان بيقول عليهم إن هم متربيين كويس جدا جدا. الشباب دول كانوا بيعملوا كل حاجه مع بعض، حتى كانوا بيعملوا شويه فيديوهات كده على التيك توك بيخترعوها من اي موقف يمر عليهم، وبيعملوها حاجه لطيفه كده الناس كانت بتحب تتفرج عليها، زي ما احنا مثلا شايفين قدامنا دلوقتي الفيديو ده. Our new product called Spider Baby just came out in stores. وفضلت حياتهم كده وفضلوا مستمرين مع بعض لحد يناير سنه 2019. وفي ليله معينه كده الولاد اتفقوا ان هم يروحوا بيت جيكوب، وان هم هيقضوا الليله هناك، وكل واحد منهم جاب اخوه الصغير معاه عشان تبقى ليله فان كده ويتبسطوا كلهم مع بعض. وبالفعل راحوا البيت بتاع جيكوب، وابتدوا السهره بتاعتهم كانت لطيفه خالص. فقرروا ان هم يكملوا السهره بره، وقعدوا يفكروا بقى يا ترى هيعملوا ايه. هيروحوا مكان كده ويقعدوا يتمشوا فيه، ولا ايه رايكم يا ولاد نعمل الخدعه بتاعت دق جرس الباب ونجري؟ اعتقد كلنا سمعنا عن الخدعه دي، ان ما كانش كتير من اللي بيسمعوني دلوقتي عملوها اصلا، ان هو احنا صغننين كده نروح نخبط على باب اي حد او ندق الجرس عنده ونجري. العادي والطبيعي ان الحد ده بيخرج ويشوف في مين، ما بيلاقيش حد بيتغاظ بقى ويبقى عارف ان الاطفال بتوع الجيران هم اللي عملوا كده، فبيجري وراهم او بيشتمهم. دي اكتر حاجه ممكن تحصل يعني. لكن اللي حصل في اليوم ده كان غريب جدا جدا. حظهم السيء وداهم لحد بيت شخص اسمه شاندرا. الشخص ده كان عنده 45 سنه، وكان عنده مشاكل كتير قوي نفسيا، ودايما بيتبلغ عليه ان هو عنده عنف منزلي، يعني بيضرب ولاده ومراته والكلام ده يعني. وفي الليله دي كان شارب 12 ازازه بيره، يعني ضايع تماما. حظهم وداهم لحد باب الشخص ده، وابتدوا فعلا يدقوا على الباب وبيهزروا ويضحكوا ويجروا زي ما كانوا متعودين ان هو بس هيقعد يشتم بقى ويزعق وكده والموضوع ينتهي. لكن للاسف الشديد ما انتهاش. شاندرا جري وركب العربيه بتاعته وطار وراهم، وهما في الوقت ده كانوا راكبين العربيه بتاعت بابا جيكوب، وجيكوب هو اللي كان سايق العربيه. الولد جاله ذعر، ابتدى يجري بالعربيه بسرعه شديده جدا جدا، ومش عارف ايه اللي بيحصل وايه المجنون اللي بيجري وراه ده. هو فاكر الموضوع كان هيعدي بسلام يعني، وحاول ان هو يهرب منه في اي شارع جانبي، مفيش فايده. التاني مصمم ان هو يوصل لهم، وفي نقطه ما فعلا قدر ان هو يقرب منهم جدا، وخبطهم بالعربيه بتاعته وطيرهم بره الشارع، وبقى منظر العربيه زي ما انتم شايفين كده. لكم أن تتخيلوا عربية زي دي ممكن يكون اللي فيها حصل له إيه؟ بالظبط ال3 شباب ماتوا، وال3 اخواتهم الصغننين مصابين إصابات خطيرة جدا جدا، وكله اتنقل للمستشفى. ولما اتصلوا بالعائلات بتاعتهم ما كانوش مصدقين ومش متخيلين الموضوع ممكن يوصل لموت يعني. هم فاكرينهم عندهم إصابات وهيرجعوا يلاقيهم كويسين وبصحة وكده. اتصدموا جدا لما عرفوا الموضوع، واتصدموا أكتر لما عرفوا السبب، ان مجرد خدعه بسيطه خلت 3 شباب زي دول يفقدوا حياتهم. وده اب واحد فيهم اللي كان بيقوله بالظبط. Talking about a 16-year-old boy who's 6'3", is incredibly intelligent, incredibly athletically gifted, had a great future ahead of him. My son was a delight. 3 شباب زي الفل، كان قدامهم مستقبل وقدامهم حياه. في لحظه غضب من شخص غير مسؤول تماما ضيع كل ده، وضيع وراهم 3 اسر بحالهم هيعيشوا طول عمرهم بحسرتهم على ال3 ولاد دول. طبعا لما ابتدت الاستجوابات وال3 ولاد الصغنانين قدروا يتكلموا، ده كان رأي واحد منهم كان بيقول وبيحكي الحكاية حصلت ازاي. I realized that he was getting closer and closer, and I was like, what's this dude's problem? And that's when one of them was like, oh shoot, it's the guy that we ding-donged it. شاندرا كان متعمد ان هو يخبط العربيه بتاعتهم، مع انه في التحقيقات قال لا ده ما كانش قصدي، هي بس كانت حصلت حادثه كده غصب عني. لكن كل الشهود اللي كانوا موجودين في مكان الحادث قالوا ان هو كان متعمد ان هو يخبط الولاد دول ويخرجهم بره الطريق خالص، وان هو كان متعمد ان هو يموتهم.
طبعا دي كانت حجه بالنسبه له علشان يفلت من الموضوع يعني وما ياخدش عقوبه، لكن لحسن الحظ القضاه ما سمعوش الكلام اللي هو بيقوله ده ولا المحلفين، حكموا عليه باقصى عقوبه، 3 عقوبات كل واحده منهم مدى الحياه لكل واحد فيهم، يعني هيقضي في السجن حياته كلها و3 عليهم كمان يعني لو يعرف يعيشهم. الحقيقه مهما كان الحكم اللي هو خده ده مش كافي اطلاقا، لان هو ضيع 3 ولاد في عز شبابهم وزي الفل، وضيع وراهم العائلات بتاعتهم، لكن ده رأي واحد من الأبهات. But we feel that justice will serve. بيقول إن هو بالرغم من حزنه لكن حاسس إن العدالة خدت مجراها، وإن هو مبسوط من الحكم اللي خدوه القضاء والمحلفين، وإنهم رجعوا حق الولاد. ودي كانت نهاية القصة المأساوية اللي إحنا شفناها النهاردة، حاجة هايفة قوي، خدعة بسيطة أدت لمأساة في الآخر هيعيش فيها 3 عائلات طول عمرهم. واتمنى سرد القضيه النهارده يكون عجبكم، واستنوني المره الجايه جايه لكم وجايبه لكم قضيه جديده او حاجه غريبه من العالم الكبير اللي احنا عايشين فيه. استنوني.